الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله ربه رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة الكرام، نعيش معا في ضوء نور من أنوار النبوة الساطعة في بيانه صلى الله عليه وسلم، وفي رحاب حديث من أحاديث سنته الشريفة نتعلم منها المنهج الإسلامي في الدين والحياة، ونصحح المفاهيم الباطلة التي توجد في بعض المجتمعات الإسلامية. حديثنا اليوم أخرجه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه بسنده عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها قالت: اشترى النبي صلى الله عليه وسلم طعاما من يهودي إلى أجل ورهنه درعا من حديد. وهذا الحديث النبوي الشريف قد يمر الكثير من الناس عليه مرور الكرام ولا يقفون معه وقفة حتى يتعلموا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا الحديث سنقف معه وقفات. الوقفة الأولى في معاملة غير المسلمين في مجتمع الإسلام، وهذه الوقفة من خلال ما قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم من المعاملة بينه وبين اليهودي. والنبي صلى الله عليه وسلم يرسم لنا مبادئ التعامل مع غير المسلمين في مجتمع الإسلام من خلال عدة مبادئ. المبدأ الأول وهو احترام النفس الإنسانية بغض النظر عن دينها أو لونها أو اعتقاداتها، وهذا يتمثل في ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذات مرة وحينما مرت عليه جنازة وقف النبي صلى الله عليه وسلم لها وأمر أصحابه بأن يقفوا، فقالوا له: إنها جنازة يهودي. فقال: أليست نفسا؟ هذا كلام منه صلى الله عليه وسلم يبين لنا أن العبرة باحترام النفس البشرية، لا فرق بين مسلم وغير مسلم، لا فرق بين عربي وغير عربي، لا فرق بين أبيض ولا أسود ولا أحمر، إنها احترام النفس البشرية التي أمر بها الإسلام. وأما المبدأ الثاني فيتمثل في البر والصلة، فقد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم غلام يهودي يخدمه، كما روي ذلك عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم غلام يهودي يخدمه، فمرض هذا الغلام فذهب إليه يعوده، وذهب معه بعض الصحابة الكرام، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم عند رأسه وكان أبوه حاضرا، ثم قال له: أسلم. فنظر الولد إلى أبيه فقال له أبوه: أطع أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من عنده فرحا مسرورا بإسلامه، وقال: الحمد لله الذي أنقذه من النار. ويتمثل ذلك أيضا حينما جاءت أم أسماء بنت أبي بكر واسمها قتيلة بنت عبد العزى تزورها، وجاءت معها بهدايا، فأسماء لم تدخلها البيت ولم تقبل منها الهدية حتى تسأل النبي صلى الله عليه وسلم، فذهبت إلى عائشة لتسأل النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لها: يا أسماء صلي أمك. وأما المبدأ الثالث فيتمثل في المعاملة الحسنة بين المسلمين وبين غير المسلمين، وهذا الحديث يجسد هذا المعنى تجسيدا رائعا. وأما المبدأ الرابع فيتمثل في الإنصاف الذي يكون من المسلمين لغير المسلمين، ويتمثل هذا فيما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه دخل مرة على صفية بنت حيي بن أخطب فوجدها تبكي، فقال لها: ما يبكيك؟ قالت: تقول حفصة إنني ابنة يهودي. فقال لها: إنك لبنت نبي، وإن عمك لنبي، وإنك لتحت نبي، فبما تفخر عليك. ثم ذهب إلى حفصة وقال لها: اتق الله يا حفصة. ويتمثل أيضا في الآيات التي نزلت من القرآن الكريم
لكي تبرئ يهوديا قد اتهم بالسرقة، فأنزل الله في حقه آيات لكي تبرئه ولكي تنصفه. إن هذا المبدأ الذي تعلمناه من رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث هو المبدأ الذي تتجلى فيه عظمة الإسلام في التعامل مع الأديان الأخرى، في التعامل مع البشرية كلها. فأنت أيها المشاهد الكريم، هل لك في رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تقتدي بما فعله النبي صلى الله عليه وسلم وأن تفعل مثل فعله؟ هذا سؤال يجب عليك أن تجيب عليه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون من المقتدين برسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا، الفائزين بشفاعته ومرافقته في الآخرة. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.